ماكس دي بارتاج. لن نتوقف أبدا يا مرخص يا مطعن، لن نتوقف أبدا. ماكس دي بارتاج ميدام زي ميسيو بور فار أريفي الحميغة اللي بغيقة. ما عرفتش حتى بالفرنسي كيف يقولوا الحمرة والبعرة بالفرنسي. ما صلحت ليش عاد. يا لو كان نقولها بجميع اللغات. نبقى نسب إلى يوم يبعثون، إلى يوم يبعثون نبقى نسب. أنا عارفين. بارطاج خوتي، تحياتي لكم. والله يا اليوتيوب هذا، شوف اقسم بالله اقسم بالله، كون جاي فيسبوك، كون جا فيسبوك تاع الشعر، كون جا فيسبوك راجل يمشي معنا، راجل حق اسمه انيطه، كون انيطه هذا درك يمشي معنا راجل، والله لو بقينا نديروا لي لايف فيسبوك تاع يا في اليوتيوب تاع الشعر هذا. عدت نشوف واحد الخلق في اليوتيوب. واحد الخلق عدت نشوفهم مصفارين. البوليس سياسي، نعم انه ما تسبش، ما لازمش تسب، لا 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 لا، يجب محاربة هذا النظام. وجهه صفر، وجهه صفر. يجب محاربة هذا النظام، يجب محاربته بالأخلاق الحميدة. نعم لا لا لا، أنت لا تمثل الحراك، أنت عندك لحيين إرهابيين، أنت إرهابي. نعم. نعم، يجب محاربة النظام الجزائري بالأخلاق الحميدة. نعم، يجب يغتصبنا ونقول له والله مليح، والله زين، والله طويل، والله غير طويل تاع عبلة، والله غير عبلة عندك طويلة عبلة، والله عندك زينتية. أخلاق حميدة. نحن مع الأخلاق الحميدة. نعم نعم. ناري ناري، شفتوا ريتو مرخص الطحانين، ما زال زيدوا تشوفوا واحد الرخص راه جاي في الطريق، راسكم يحبس. ما زالوا طحاحين ومراخص يخرجوا لكم للعلن، ريصانكم يحبسوا. تقول هذا كنت نحسب فيه امير عبد القادر، واليوم ولا ديقول. يلا مازال زيد تشوفوا العجب، مازال زيد تشوفوا، مازالوا ترون ما لم ترونه من قبل. نعم احبتي، بارطاجيا، نعدين الراسه تاعك الذباب، تقول بالتليفون نعدين باباك، بارطاجي بصبح انا نرحي هذا ونلفل مخنز. شو الناس كيف عايشه في الصحراء يا خاوتي، راسكم يحبس. خاوتي بارطاجونا او ستاسيون مازوت في برج باجي مختار، لاشين في مكان طريق الموت. لاشين يا خوتي، المازوت ما كانش، الغاز ما كانش، الماء بلاشين، الضو بلاشين، كلشي. والله غير تحير يا صاحبي. لاشين فيها تقريبا 4 كيلومتر، ما كان مازوت، ما كان واد، حي ذا ضايع. برج باجي مختار جنوب الجزائر، ولاية أدرار. برج باجي مختار جنوب الجزائر، ولاية أضرار. شفتوا يا خاوتي الناس كيفاش تعيش؟ شفتوا يا خاوتي الناس كيفاش تعيش؟ والله لا غالب ما كانش الوقت، والله يا خاوتي ما كاين الوقت. نديكم المناطق هنا، والله كاينه دار في راس الجبل، منا راس الجبل يا جدك، كون جينا في النهار والله دوك نخرج بالتليفون، راس الجبل دار، كاينه دار في راس الجبل. على بالك واش دير معاه، واش دير مع البلديه هنا، والله ماشي بلديه، الشركه تاع الغاز، الشركه تاع سونا الغاز هذيك تاع الطليان، اللي الغاز تاع الجزائر، الغاز تاع الحمره والبعره وتاع الشرطه الطحانين وتاع الدرك المخنز،
هذاك الغاز يجي من قسام بطاطستان في التيوات على تونستان، ويدخل حتى لسردينيستان، ويدخل الايطالينتان. وين يوصل؟ يوصل للمخازن تاع الغاز هنايا في ايطاليا. اوكي، ما كانش دار في الطليان ما عندهمش الغاز في نص، في زك الدار، حاشاكم. وين؟ في النفاخه. بعد ما كانش دار ما عندهاش الغاز. هما ما عندهمش القرعه تاع الغاز. هذه القرعه هذه تاع البعره والحمره، على خاطر هما القرعه خلاوها من البعره. الغاز هنايا في الديار كامل. كي تعود دار وحدها، الكثير يتساءل يقول لك داكور سيدي، نقولوا هذا فيلاج صغير وكذا منا، وكي تعود دار وحده راح يديروا له تيو، من سوناطراك، من برج باجي مختار، حتى عندكم في الطليانه راح يديروا له تيو من برج باجي مختار حتى عندكم في الدار الفوق خلاص الطليانه. هذاك نحمر بعير. كالم باك، دوك نفهمك. هنايا كيجيبوا يحطوه في الخزانات نتاع الغاز. الحمار واش يديروا؟ كي تعود كاينه دار في السماء العالي بعيده على شتاء 2000 متر، واش يروح يدير؟ كاينه دار اوتوريزاسيون تبنات. اخويا حاب نسكن وحدي في الجبل النمي. هنايا كاينه لا ليبرتي توتال، لا ليبرتي تاع الاسلام اللي ما كانش عند المسلمين تاع الشعر الكذابين اللي يقول انا مسلمين. حاب نسكن وحدي في الجبل. الغاز ربي يسهل عليكم، انا مواطن نسلك الضرائب، تجيبوا لي الغاز. يسكن في راس الجبل 2000 متر في السماء. واش تدير شركه الغاز؟ تديلو بتيه تاع غاز فيها 3000 لتر ولا 4000 قد السكتيرنا. شريك تاعكم تاع المال يجيبوا لكم بالسطيد هذيك تشربوا، يقول لك ماء معدني، هذيك هي تاع غاز. يجي يحطوها له حدا الفيلا تاعو، كل شهرين على بالهم قداه يكونسومي السيد هذا، ولا فاكتير هي ماشي يزيدوا له ولا ينقصوا له ولا يسرقوه. نو السرقه هذيك يسرقوا غير البعره والحمره. اما المواطن الايطالي لا يمكنك سرقته عن طريق الفاكتير نتاع الغاز. لا يا اخي، كاين المتر كوب بقداه، يقول لك بقداه مع الضريبه تاعو 22% كيما يقول بورسون، وتسلك الوحده تاعك عادي خلاص. اذا كل شهرين 3 شهور 4 شهور يجي الكاميو يعمر هذيك البتيه، يطلع 2000 متر في السماء، يعمر هذيك البتيه ويروح ما يرجعلوش خلاص. على بالهم 200 كيلو في سوناطراك باللي البتيه هذيك رايحه خلاص. يروح ليها المواطن يسلك غير لا فاكتير. وباه يسلكها بالهاتف. يسلكها على بالك انا الغاز والتريسيتي نسلكو بالهاتف. عندي ابليكاسيون تاع البنكه تجيني هام يقولوا لي قداه جات الغاز وهذاك، ويديهم عن طريق البنكه يديو لك قداه كونسوميت. ما تشوف وجوههم، ما يشوفوك، ما تروح تكوفر في البوسطه، ما تقول لهم جيت نسلك الغاز. والغاز هذا المره هذه راه جاني شويه ناقص زاد فيه شويه نتاع الماء، والمره اللي عدات راه جاني فيه شويه نتاع الزيت، والمره هذه يا ابن عمي انا بغيت الغاز. انا قلت لكم اعطيوني الغاز، وانتم نقولوا احنا بغينا الغاز وانتم تبعثوه لنا نص ما. وكيف الحكايه هذه نتاعكم؟ وكيف نديروا معيكم؟ الحمره هكذا يتكلمون. شت طهاري بدون مستوى، يتكلم جميع اللغات. وتكندوي المغربيه، ونتكلم التونسي، ونهضر جزائري، وبارلو ايطاليانو، وبارلو ان بو فرونسي، والعبريه، ونموت على العبريه. واللي ما عجبوش الحال يحكمني ما نخسر. واش راح نقول ويا. تحياتي لكم اخواني، ربي يحفظكم. فهمتوا كيفاش يحشيو البعره والحمره يحشيو لهم؟ برج باجي مختار 4 كيلومتر قال لك كل يوم على جال باش يدير الغاز للطوموبيل تاعو. ماهوش للدار ولا نقولوا حاجه صعيبه، يا الطوموبيل تاعو باش يدير فيها الغاز ما عندوش. المازوت ما كانش. في وين؟ في عق، كما قالها الاخر، في عقر دارهم، كما قالها واحد المخابراتي، واحد الكلب عايش في باري قال لهم في عقر دارهم. الغاز في عق. وين؟ شت الغاز
تاع الاوروب كامل وينو؟ في برج باجي مختار. اللي يسكنوا في برج باجي مختار البعره والحمره يدير الصف ويقفل قاعو، ما يهضرش كلمه ما يقولها، يدير الصف ويقول الحمد لله اليوم راهي غير 3 كيلومتر برك، هاي ماشي كيما البارحه. البارحه يا البارح كانت 4 كيلومتر، 4 كيلومتر وانايا ضربت قريب 4 سوايع وانا هنايا. اليوم راهي 3. اليوم يتحسنت والحمد لله. وتبون وان شاء الله يا تبون اروح عندنا البومبا ايسونس ودير لنا المازوت والله يكثر لك خير. وان شاء الله ونهزموا المروك ان شاء الله، ونحاربوا المروك وان شاء الله وندخلوا على الامريكان. والله يا خاطي يا واحد يا خاطي يا ضربه كبيره او ضرب كبير. يقول له كيفاش تهضر، كيف يقول له كيفاش تسب الشعب. انا ما نسبش الاحرار، نسب المرخص والطحانين. لا يجوز، لا زعما لا يجوز، لا يجوز البطش بالشعب الجزائري. يا ولدك يا ولدي، يا محمره يا مدواب يا واحد المندس هذوك مبغوله مهوايش يدير 4 كيلومتر في الصحراء. وين اللاكس تاع الغاز؟ وين كيما قال لاكارت ميموار تاع الغاز تاع الكره الارضيه، والناس تدير الصف مع الغاز. ويجيك المندس يقول لك لا تقول ثورة. لا تسب البعرة والحمرة. لا تسب البعرة والحمرة، وليست من شيمتنا ونحن أحرار. مانيش أحرار أنا ينسب البعرة، أنا مانيش أحرار صافا، ماني أحرار، ماني الراسة تاع حتى تاكل. أنايا نمثل روحي وخلاص. اي امشي تلبيت. يا نروحوا لواحد الحمرة من نوع آخر. عرفتوهم ولا ما عرفتوهمش؟ حمرة الجالية. كاين واحد شو والله كغر خاصنا نعاودو. كاين واحد بالكاميو وصل واحد اوب احبس نعدي باباك. جبته يما جبته. كاين واحد بالكاميونه. لا اله الا الله محمد رسول الله. اقسم وين راحت جاليريتي او هذا؟ خلينا نحوسوا عليه بعقلنا. جاليري عارف على جدو. لا نو خاطر يا كاين واحد بالكاميو. المهم والله ما قدرتش نجبدها خاطر التصويره صورته هذا الكاميو تاعو زرق. دوروا بالفيديو هذاك نزيد نعاود نحطه. الكاميو تاعو زرق، القش كاين غير هو في الفولاك، كاميو مصرجي من الفوق والقش ثاني حداه معمر خلاص. الخرا تاع اوروبا كلها هبطوه. خاطيني السياسه، انا لا اتكلم في السياسه. بلادنا وتبون ترشح تبون ودركا البلاد تولي ماريكان، الجزائر تولي ماريكان ونهبطوا لها الزبابيل تاع اوروبا كامل باش نعمروا البلاد بلا بوبال. الجزائر نقلبوها ان غران بيي دي بوبال. والله يا خاوتي يا الحمرة هذو اللي هبطوا في القزادر للجزائر، راكم تشوفوا الميزيريه اللي راهم فيها، ميزيريه تاع كلاب، عايشين في ميزيريه تاع الكلاب. ياكل الماء، يشرب الماء والخبز
كي هو كي الحمره في البلاد، ما يصرف والو فرنك، ما يستنى غير وقتاش يشري البي ويشري المقالي ويشري البرم ويشري الشيفون ويهبطوا البلاد. واش يدير فيه؟ يكسي بيه. الا كان عاد عنده العائله في البلاد مساكن الزواول هذوك عام كامل ويستناو مع الاخر مع الاخر يعطيهم مقالي قدم ويعطيهم قش قديم ويعطيهم الراسه تاعو. سيدي حمالي دين وشي اللي يبيعوا لجيرانه الخماجات هذيك واللي يفضل وين يديه للسوق، يديه للسوق تاع البعره في الخروب، يديه للسوق اللي يبيع يحطوا زعما وزيد يمسح هذاك يحكم الكاميو يمسح له الماتريكيل زعما شغل 13 مارسي، شغل مارسي هذه نمي معه الشيء. ويقسم بالله تقول لك في البلاد عارف بلاد الحمريه يزيد يمسح لك الماتريكيل باش انت كي تدخل للسوق تشوف ميغري هذا، هذا ميغري، والميغري هذاك يا والله بالكش ما واش كان ماكل 20 تيبانه وخبز عام كامل. عام كامل ما كلاش 20 باكيطه خبز، يسحقها مدراهم. الصوماج زعما الصوماج والسوسيال والكاريطاس، احنا في الطليان يقولوا كاريطاس، ما نعرفش كيف اسمها، واحد الباكيه كيجيبوا فيه الروز وفيه القهوه وفيه الدقيق وفيه الاخر، واش مكتوبه فيه البلاستيك كل ترونسبارون مكتوبه فيه نون كوميرشيابيلي، زعما ما يتباع ما يتشرى، تاع البعره ماكله تاع البعره، ما يتباع ما يتشرى، مكتوبه فيه بالفرنسي ما يتباع ما يتشرى، يعني خاطر كون يشوفوك في السوق تبيع فيه يحكموك لابوليس يقطعوك على خاطر ماكله سبيسيال تاع الحمره والبعره تجي في الكراطن يمدوها للناس هذو اللي ما يحبوش يصرفوا ويشريوا القزادر ويديو يبيعوهم في البلاد ويقول لك الحمد لله الحمد لله بكره في طاري خليها جات نعمر ربها زباله. والله يا خالتي مأساة. على بالك والله واحد تدخل في موضوع تلقى روحك في موضوع تلقى روحك دور هاك تعيط ربك وين طيح تلقى المشاكل. عمرك في الجزائر تكره من كلمة تكره من كلمة والله كون غير جات فيه هذه، والله كون غير جات فيه هذه، والله كون غير جات فيه هذه، تكره منها على خاطر كلش مخرب، كل برضيل، كل حاجه ما في بلاصتها، ما كانش حاجه في بلاصتها في الجزائر. والجماعه فرحانين ويقول لك والله اليوم ضربت فيها واحد البركوكس سخون والله العلي العظيم الكيف خلاص. سحب روحي سحب روحي بيان انا وانت بيان، انت بيان انا بيان، انا كليت بركوكس انا بيان. شتو يجابني واش راح نقول، والله ما لقيت واش راح نقول. سيدي حمالي دين يقعدوا في البلاد هذو يهبطوا التراكتورات تاعهم والخماجات تاعهم هذو يهبطوا من بورت تاع مارسيل يلحقوا البورت تاع الجزائر، يلقاو الديوانه هذيك يقول له ابدا هبط القواطع، ابدا هبط الزبابل، ازرب هبط لي الزبابل، يبدا يهبط له في الزباب. خطره هذه والله صرات صح. في تونس هذه فصح، في تونس ماشي في بطاطستان، هذه في تونستان. والله قدامي صراحه واحد الديواني تونسي يدز يدو في الكاميونه قاعد يحوس، قال له وشاف شغل شكار هكا، قال له شوف اقسم بالله البدله تاعو جبدها بالزيوتات مقالي هذا، جبدها يده بالزيوتات، جبدها بالزيوت فيها الشحمه تاع الحلوف. يا جدك الطلياني هذاك مازال حتى ما غسلهاش هذيك المقله، دا هذاك تونسي ولا جزيري مع بالعزرين ومنين دا هكاك وحطها في الكاميونه بها بالشحمه تاع الحلوف اللي فيها، والديواني دز يده جبدها بالشحمه. يضحك ولا الديواني وذاك توا بربي تشناول انا فن هذا تو تندير بربك تشناول منين جبتي لي هالخراء تشناول هبط كل شيء دار توا هبطي كل شيء يلا بلا زبور ولا توا تهبطي كل شيء. قال له يا حرب صرات بيناتهم يا يدق مرمد له هذاك الكوستيم تاع الديوانه هذاك ما يستاهلوا هما يعني صح. يا المهم اخواتي بعد كيبيع الخرا هذاك والزبل هذاك يبيعوا في بطاطستان، يقعد 3 ايام يقعد، ومن بعد يبدا يخمم فرنسا خير. علاش؟ خاطر ما يعجبو والو في البلاد، تروطوار مكسر يمشي قادركم ما يجعسش الطريق يتكسر يطيح فمه فم الكلب هذاك، قادر يريبو سنيه، قادر يصرى لك. شوف في الجيري قادر يصرى لك كلش. زبي خطره كار معمر بالغاشي عدى على طريق البارح
كمل الكورسه تاعو البارح 9 تاع الليل، ناض على 6 تاع الصباح الكورسه الاولى، جا لقى فوسي حالين طريق، طاح في نصها اللي تقرط وهو الفيتاس خشلو في قاعه كارثه روينه، الناس كنت تكسروا رجليها هذيك العزايز مسكينه. كل شيء صرالك في الجيري. قلت لك هذا مول الكاميونه واش يدير؟ 3 ايام يحاول يهرب لفرنسا. علاش؟ على خاطر الالجيري قالها الطلياني نمبونو اميكو نمبونو الالجيريه مزرفقه خلاص. انا ما عندي واش نقعد ندير انا؟ يولي يعطيها وين يهرب؟ يهرب لفرنسا، يعيش عام كامل في فرنسا بالفقر ويلم في الربعه دور وهذيك، مع الاخر يديها يزيد يبيع خماجات للزواوله، وعام ينطح عام ينطح عام، والبلاد قاعده غير تخلى وقاعده غير تجلى، والبلاد تباعت، والجنرالات المطحن المخنز هما المخابرات باعوا البلاد، وهو يتفرج والله لا على باله بجدها والرايه رايحه. مأساة حقيقية. كونوا رجال وقفوا، كونوا رجال وقفوا مع خاوتكم في الجالية. أقسم بالله يا هذا النظام نطيحوه، نظام البطاردية المرخص الزومل هذا، أقسم بالله لو يتجمع الجالية، على خاطر هم بيبعثوا في المندسين تاعهم باش يهضروا في طهاري ويحبوا يكسروا هذاك ويكسروا هذاك باش يكسروا الحراك تاع الجالية، على خاطر على بالهم بلي تاع الجالية هذو ما يحبسهم غير ربي ولا كرطوشة في الرصاص. انايا ما على باليش بجدكم كرطوشه في الرصاص باش نحبس، هاني نقولها لكم ديريكت يا مع بابيله، كرطوشه في الراس باش نحبس. والله لا راني حابس، والله لا راني حابس ونموت، والله لا راني حابس ونموت، حتى نموت باش نحبس باذن الله. قال له اللحيه لا لا لا، ويعيطوا لك في التليفون وش يقولوا لك؟ لا يا أخي، النظام لا تتكلم فيه هكذا، فإنه سيلفق لك تهم من الإرهاب ويحط يا خلي واش دخلك خلي يديروا لي قسام الإرهاب، واش دخل جدك الأول ورجع واحد المصفار، واش دخلك؟ خالتي الله يرحمكم، لايف قادم بإذن الله، زيد الرفلوها. تحياتي إخواني، ربي يحفظكم. والله ما رانا حابسين حتى أكمل هذاك. السلام عليكم.